فتحي الشبس هذا مال ابو جنة وطشيه بالصينيه. عيني ابو جنة، والله ناس على قد حالنا، ما عندنا، اشترينا كيسين شبس، نشوف نربح لو ما نربح. والله ما عندنا نشتري كارتونات. ها شبس ابو جنة، عيني شوفي بي كارت لا، هيك واخذي شبس هيك طشيه، ما بي كارت. هاي بالشبس ماكو. ليش عيني ابو جنه؟ ليش؟ وين الكارت؟ وين ابو جنة؟ وجي وقفه بالله، فتحي الثاني بلكم الله. وينك عين ابو جنه؟ ربحنا سياره، ما قلنا لك طياره، بروح ابنك ربحنا. والله ما عندنا نشتري صناديق شبس. عيني ابو جنه، وين الكارت؟ الكارت وين ابو جنه؟ يا حرامات، ب500 شبس ابو جنه. ابو جنة، عيني ابو جنة، ابو جنة ربحها الزينة خطية ابو جنة. ها راح تاكلين الشبس؟ لعد وين الكارت؟ ويش تسوي بكم الله؟ ابد ابو جنة، وين الكارت عيني؟ ليش ابو جنة؟ ربع دينار وربع 500، ما عندنا، والله العظيم ما عندنا، ناس فقر على قد حالنا. زينة خب مكيفة كلت شبس ابو جنة، جيب الكغد.